السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ يا رب تكونوا بخير. جايباكم النهاردة وصفة جميلة جدا جدا للي بتعاني من الكحة او عندها اولاد والكحة بتاعتهم مزمنة. الوصفة ديت هتهدي الكحة وهتهدي السعال. الوصفة دي خطيرة جدا جدا يا بنات، وانا عاملاها لاولادي ان شاء الله. يلا خشوا لكم على الوصفة واقول لكم هنعملها ازاي. انا جايبة اوراق الجوافة. ادي اوراق الجوافة هي الورق بتاع الجوافة، وغسلاه كويس وحطاه في كوباية مية وغليه على النار. سيبته يغلي على النار لمدة 5 دقايق. الوصفة دي يا بنات خطيرة والله والله، وأقسم بالله أنا ما بضحك عليكم. الوصفة ديت أنا مجرباها أحسن من الدواء بكتير. الدواء بياخد فترة بيغيب عما الكحة أو السعال بيبدأ العيل يرتاح أو الكحة تروح من عنده. الوصفة دي خطيرة يا بنات ومش هتكلفك أي حاجة. شوفي شجرة جوافة وهاتي منها الاوراق الخضراء بتاعتها، اغسليها كويس وحطيها في كوبايه ميه واغليها على النار لمده 5 دقايق، وبعد كده سيبها عما تبرد وصفيها. الوصفه دي يا بنات هتريح الاولاد لو بيعانوا من الكحه الكحه ما بتزيدش لما يجوا يناموا او الفجر تلاقي العيل يفضل يكح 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 جامد، كحه غريبه. لا، الوصفة دي ان شاء الله انا مجرباها وجميلة جدا جدا جدا. ومش هتكلفك اي حاجة، ومعروف عن ورق الجوافة ان هو كويس جدا بيعالج الكحة وحاجات كتير. وان شاء الله اسيبك في فيديو جديد، وما تنسيش تشتركي ليا في القناة لو سمحتي. تدوسي على زر الاشتراك الاحمر هيبان عندك جرس، دوسي عليه فعليه عشان يوصلك كل جديد. وما تنسيش لو سمحتي الشير واللايك. مش هيكلفك اي حاجة والله لو دوست على الشير واللايك او اللهم صل على النبي. اشتركت في القناة. لا، انت بتستفيدي لان انا بنزل حاجات مفيدة جدا، هتستفيدي ومش هكلفك اي حاجة. واسيبك في رعاية الله في فيديو جديد.